هناك ما يعرف بقانون مور الذي يقول أن عدد ترانزستورات على شريحة المعالج رح يتضاعف تقريبا كل عامين. يعني كل سنتين شريحة المعالج رح يكون فيها مثلا 2 ترانزستور، بعدين 4، بعدين 8، بعدين 16 وبيكمل. يعني ببساطة المعالج مع الوقت رح يصير أقوى لأنه رح يحتوي على ترانزستورات أكثر. اليوم بنفس هذا القانون في دراسات بتقول إنه الذكاء الاصطناعي رح يتطور كل 6 شهور مرة، وهيدا رقم خرافي على فكرة. ممكن تنصدم من فكرة التضاعف لما نشرح لك إياه. السلام عليكم، أنا قاسم هاشم، مستشار تسويق وتطوير أعمال. رح نحكي اليوم عن تطور الذكاء الاصطناعي، وهل فعلا الأخبار اللي عم نسمعها عن الذكاء الاصطناعي صحيحة أم فيها مبالغات. بوعدكم إنه الحلقة حتغير تفكيركم من بعد ما تحضروها للآخر. يلا نبلش. شو يعني إنه الذكاء الاصطناعي سيتطور كل 6 شهور مرة؟ خليني أقرب لكم الصورة. تخيلوا إنه عم نبني بيت مساحته 200 متر، رح يحتاج تقريبا إلى 8000 حجرة، 8000 بلوك، 8000 طابوقة. باليوم الأول حنعمر حجرتين، باليوم الثاني حنعمر 4، باليوم الثالث حنعمر 8، 16، 32، 64 هيك يوم بعد يوم. كم من الوقت بتخيل إنه نحن محتاجين لنبني 8000 حجر لنخلص البيت كامل؟ 12 يوم بس. والأغرب لما تعرف إنه باليوم 13 رح يركب بيت تاني، باليوم 14 رح يركب 4 بيوت، بعد 40 يوم تقريبا رح يصير عندنا بحسب قانون مور أكثر من 200 مليون بيت. تخيل الفكرة، أول يوم بدأنا بحجرين وباليوم 40 صار عندنا 200 مليون بيت. نرجع للذكاء الصناعي. مثل ما ذكرنا في دراسات حديثة بتشير إنه الذكاء الاصطناعي رح يتطور بشكل مضاعف كل 6 شهور مرة. يعني بعد 6 شهور تشات جي بي تي المفروض يكون صار أذكى ضعف مما هو عليه الآن، بعد سنة رح يتضاعف 4 مرات من وضعه الحالي. نظريا إذا استمر بالتضاعف بعد 3 سنين ونص رح يوصل الذكاء الاصطناعي إلى 100 ضعف قدراته الحالية. يعني بعد 3 سنين ستبدأ الانطلاقة الصاروخية للذكاء الاصطناعي، بعد 5 سنين رح يوصل ل1000 ضعف. طوشتكم بالأرقام صحيح؟ بالحقيقة الموضوع هالقد بيطوش، الموضوع هالقد خطير. من يوم ما البشر عرفوا الزراعة، من يوم ما اكتشفوا الكهرباء، من يوم ما اخترعوا الانترنت، ولا مرة كان في شيء اخترعه الإنسان شهد تطور بهالسرعة. يعني ببساطة الذكاء الاصطناعي هو أسرع اختراع صنعه الإنسان لحد الآن. وبالتالي السؤال مو إذا أنت جاهز، السؤال كيف بدك تكون جاهز. ما بقى في وقت لبعدين بنشوف. إذا أنت اليوم متأخر، بعد 6 شهور رح تصير متأخر الضعف، بعد 3 سنين رح تصير متأخر 100 ضعف. زميلك اللي انت سابقه اليوم بخطوة بكرة رح يكون سابقك بسنوات. ما ببالغ إذا قلت إنه العالم رح ينقسم لقسمين، ناس بتعرف تستخدم الذكاء الاصطناعي بتستفيد منه، وناس الذكاء الاصطناعي رح يستخدمه. أول نسخة لتشات جي بي تي ما كانت متاحة للعامة، كانت بحثية فقط، كانت بتتعامل مع 117 مليون بارامتر. جي بي تي 2 قفز إلى 1.5 مليار بارامتر. صوروا جي بي تي 3 طار إلى 175 مليار بارامتر. الإصدار 3.5 كان أول نموذج أطلقوه للعامة بأواخر 2022، واليوم نحن وصلنا إلى جي بي تي 5. إذا بتتذكروا نحن من سنة بس كان لسه عندنا مشكلة إنه الذكاء الاصطناعي بيولد صور فيها 6 أصابع أو 7 أصابع بالإيد الواحدة. اليوم يخزي العين عنه صار يحط مناقير ويقول لك شيلها قبل الوضوء بحسب فتوى فلان. سمعتوا عن حسابات على السوشيال ميديا مبنية من الذكاء الاصطناعي بشكل كامل، والناس مو عارفة إذا هذا شخص حقيقي أو روبوت. والغريب إنه هاي الحسابات عندها متابعين بمئات الآلاف وبتحقق أرباح شهرية، والناس معتبرتها أيقوني ومثال يحتذى به من كتر الواقعية اللي عم تقدمها. والغريب إنه المودريشن لهي الحسابات ما عم بيقدر يميز هاي الحسابات بدقة، لأنها بالأساس عم تتصرف إنها بشر، ما عم بيكتشف. تخيلوا إنه تويتر أو إنستغرام ما عم بيقدروا يكتشفوا إنه هاي الحسابات AI. أو مثلا في سيرفر ببث مسلسل كرتوني متلفز لا محدود، مسلسل متكامل، سكريبت، حوار، أصوات معمولة على AI، حتى بيحط أصوات ضحك الجمهور. أو مثلا واحد ناشر صورة له لرونالدو بالحرم المكي ولابسين الأحرام وكاتب تحتها نجوم يعتنقون الإسلام. الواقعية الموجودة بالصورة عن جد مخيفة. الأبحاث التقنية والأدوية والتسليح والبيئة ولغات الحضارات وغيرها من القطاعات بدأت تظهر تطورا سريعا، لدرجة أنه الدواء اللي كان ممكن ياخذ معهم 5 سنين أبحاث اليوم عم يوصل ل5 أيام. وهيدا كله ونحن لسه على السطح. الذكاء الاصطناعي لم يظهر قدراته الكاملة بعد، ولم يصل حتى إلى لحظة الانطلاقة مثل ما صار معنا في بناء المنزل. باليوم الأول بنينا حجرتين، باليوم 12 كملنا 8000 حجرة، باليوم 13 بنينا بيتين، حتى وصلنا ل200 مليون بيت ب40 يوم. هالقد الموضوع كان بيمشي بسرعة.
هالقد الذكاء الاصطناعي بيتطور بسرعة. نحن محتاجين لدورات محو أمية عن الذكاء الاصطناعي ولوين ممكن يوصل. اليوم رح أكتفي بهذا المقدار، ولكن السلسلة رح تكمل معنا بفيديوهات تانية نحاول مع بعض نفهم لوين رايحين، شو تأثير الذكاء الاصطناعي على مستقبلنا أو على تفكيرنا أو على مستقبل أولادنا. تابعوني علشان بويلكم على أمور ما كانت تخطر على بالكم. سلام.